croissance du PIB de 1,7%. Donc ما تقدريش تقولي بلي c'est une stagnation. Non. Vous pouvez pas dire, personne ne peut dire qu'il y a eu une année blanche. عباك شحال يقولوا سنة بيضاء، يعني واحد ما خدم. هذه ما كاش منها، يعني واحد ما خدم، وتيرة الاقتصاد مازالها تمشي، راهي الحاويات في ال port، راني سرحت لهم. Toutes les.